ان شاء الله الجدول ده هيبقى خفيف جدا جدا، لان الناس اشتكت لما نزلت لهم جداول تقيله ومش عارف ايه. الجدول ده انت متخيل ان انت في اليوم هتذاكر 3 دروس بس، وفي ايام يعني دي المده معينه، وفي ايام هتذاكر فيها درسين. واخيرا بقى الفيديو المنتظر بقى اتطلب مني كتير، كل الكومنتات تقريبا جدول لم المواد المتراكمه. والله العظيم متعوب عليه، بقالي كذا يوم بظبط لك فيه كل حاجه فيه محسوبه. الجدول انا ظبطه لك بدايته من يوم 24، عامل حساب الناس هتشوف يوم 25 يوم 26، كل التفاصيل محسوبه. انت ما تقلقش من اي حاجه خالص. واخواتنا الازهريه برضو انا مظبطكم، المواد ديت مشتركه معاكم، والمواد التانيه الشرعي انا عملته لك، والرياضه عملته لك، فاضل بس العربي ان شاء الله اعمله، والانجليزي كده. انت كطالب ازهري انت مش عايز اي حاجه من الدنيا كده. اهم حاجه بس ان احنا نلم المواد دي، وان المواد دي ممكن تضيعك، وان دي فرصتك الاخيره. احنا خلاص رمضان لو عدى فانت خلاص كده ايه، انسى ان انت تلم مواد مثلا انت ما فتحتهاش. فانا الجدول ده انا عامله من الصفر، يعني انت واحد لسه ما يعرفش اي حاجه، فما بالك بقى انت. ممكن الناس يعني مش زي بعضيها، ممكن واحد يكون مذاكر باب، واحد يكون مذاكر الدرس، اي حاجه يعني اللي انت مذاكره هيخفف عليك انت. فكمل معايا الفيديو للاخر. عايز بقى ورقتك وقلمك ودنيتك، كل حاجه جاهزه معاك. الفيديو دوت هنزله لك بعد الفطار، يعني هنزله لك بعد التراويح. فالفيديو ده انا هنزله لك بعد التراويح، انت معاك كوبايه الشاي بتاعتك والورقه والقلم وكل حاجه، وهتكتب ورايا واحده واحده ان شاء الله. تجيب كشكولك اللذيذ وقلمك وكوبايه الشاي، وتقعد تسمع الفيديو كده براحتك. احنا براحتنا مش ورانا اي حاجه، نعمل جدولنا عشان نمشي عليه ان شاء الله. الجدول هيبدا بدايته من يوم 24، فانت بتسمع الفيديو ده، الفيديو ده هينزل يوم 23، انت سمعت 24 تمام، سمعت 25 تمام. الجدول خفيف خالص. متخيل ان انت في اليوم 3 دروس بس، يعني في ماده زي الفيزياء، ماده زي الكيمياء، ماده زي الاحياء. ما تضيعش الفيديو ده من ايدك، الفيديو ده فرصتك الاخيره. ويلا بقى بينا نبدا. كل يوم بتاريخ، وانت ما عليك بس ان انت هتكتب ورايا، هتكتب التاريخ وتكتب تحته ايه الدروس اللي انت المفروض تذاكرها في اليوم دوت. ولازم تلتزم بالجدول ده، لان انا الصراحه مش شايف حاجه اخف من كده. يعني انت 3 دروس في اليوم ودرسين في اليوم، فانت بقى راجل راكم. يعني انا مفيش بعد كده، مش عارف اقول ايه بعد كده. طبعا لو في اي تعديل، اي حاجه مش عاجباك في الجدول، اي حاجه، الدنيا معاك اوبن. خش على الكومنتات اكتب اللي انت عايزه، عشان ممكن غيرك يخش على الكومنتات يشوفه مثلا يعجبه او يستفيد بيه، فانت تبقى عملت خير. فاحنا يا جماعه عايزين نتعاون مع بعض كده، وعايزين نساعد بعض، لان الرسول صلى الله عليه وسلم بيقول من استطاع منكم ان يساعد اخاه فليفعل. فانت ما تبخلش على اي حد باي معلومه او باي حاجه، وحاول تساعد غيرك. ديت لك في الحياه بعيد عن الفيديو يعني. زميلك او اي حاجه حاول تساعده. والله العظيم انا بشوف حاجات في الكليه انا ما اتعلمتش ده غير في الكليه. في ثالثه ثانوي ما كنتش بشوفه الصراحه، يعني كان بيبقى فيه زي مكر كده وخبث وحاجات زي كده وحقد وكل الكلام ده اللي انتوا عارفينه، والطلاب بتغير من بعض وكده. بس لما دخلت الكليه شفت كل الكلام ده. والله الناس يعني الكليه والله كله بيساعد بعض، وكله يعني بيكون عايز انه يساعد التاني. اللي معاه ملخصات بيبعتها لغيره، اللي معاه ريكورد لمحاضره بيبعتها لغيره، اللي معاه داتا، كله بيساعد بعضه، وانت برضو ليك اجر. انا عايز الفيديو ده يوصل لاكبر عدد من الطلاب. اعمل لايك واشترك في القناه، لان في ناس حرفيا والله ضغط الثانويه طبعا كبير، فالضغط ده عقدها، وناس جالها اكتئاب، وناس فكرت ان هي تاجل، وناس اجلت. فاحنا عايزين الفيديو ده يوصل لعدد كبير من الطلبه اللي هم واعيين في المواد والدنيا بايظه معاهم خالص، لان باذن الله بعد الفيديو ده خلاص انت مش محتاج اي حاجه. يا جماعه انا صايم لسه جاي من الكليه، وعامل لك الجدول وبنزل لك فيديو همنتجه لك، فمش هتكلم. ورقتك وقلمك معاك، يلا بينا بقى. اولا انت هتقسمهم كده. اول حاجه هنمسك مثلا الفيزياء والكيمياء والاحياء، هنمسك الفيزياء والكيمياء والاحياء. تمام. الكيمياء عندك 26 درس، هتكتب 26 درس، والاحياء 19 درس. والله العظيم الاحياء دي لذيذه. والفيزياء 21 درس. نبدا بسم الله. بص بقى يا دكتور، عندك هنبدا من يوم 24. اول يوم هناخد درس فيزياء ودرس كيمياء ودرس احياء بس، مش مطالب باي حاجه من دي. والاحياء اقسم بالله لذيذه. فاحنا كده عندنا درس فيزياء ودرس كيمياء ودرس احياء. هناخد اول حاجه من الفيزياء هناخد التيار الكهربي وقانون اوم. تاني حاجه هناخدها من الكيمياء، هناخد الدرس الاول في العناصر الانتقاليه، وهناخد في الاحياء الدعامه في الكائن الحي. بس مش مطالب غير بيهم، بس تلتزم بقى، تلتزم عشان حرفيا دي فرصتك الاخيره. مش هفضل اعيد في الكلام. والله العظيم لو شهر رمضان عدى منك، مش عايز احبطكم، بس ما فرصتك جات لك ما تضيعهاش من ايدك. خلاص المواد دي تقيله، المواد ديت لو لا قدر الله نزلت فيها او حاجه هتضيعك وهتبهدل مجموعك خالص. فتمام، يوم كده يوم 24 خلص، لازم تلتزم بيه بقى. في ناس بقى قدرتها عاليه شويه عايزه تزود، ناس عايزه تقلل، ناس انت معاك الدنيا. ولو عايزني، لو مش عايز تكتب الجدول تمام، عايزني انزل لك الجدول دوت على المنتدى بتاع القناه، اشترك في القناه وان شاء الله انزله لك. بس اهم حاجه تشترك في القناه يا نصح، عشان تشوف، لان الصور دي ما تظهرش غير للمشتركين على المنتدى يعني. تمام. نبدا يوم 25 عندنا هناخد برضو نفس الكلام، ثلاث دروس من ال3 مواد. عندنا توصيل المقاومات، وعندنا الخصائص العامه للعناصر الانتقاليه، وعندنا الحركه في الكائنات الحيه. تمام. يوم 26 عندنا قانون اوم للدائرات المغلقه، عندنا الفلز الحديد، وعندنا الهرمونات في الاحياء. يوم 27 اكتب ورايا. يوم 27 عندنا قانون كيرشوف، عندنا خواص الحديد، وعندنا الغدد في الانسان. تمام، خلصنا كده. نكمل.
يوم 28 عندنا التأثير المغناطيسي للتيار الكهربي، والدرس الأول في التحليل الكمي، والدرس الأول في التكاثر. كده تمام. يوم 28. يوم واحد بقى عندك الدرس الثاني اللي هو تابع التأثير المغناطيسي للتيار الكهربي، الكواشف عن الكاتيونات دي في الكيمياء. يا جماعة عشان ما حدش يتلخبط، أنا ماشي فيزياء كيمياء أحياء، يعني أنا لو ما قلتش المادة فأنت تبقى عارف إن الدرس ده في مادة كذا، فأنا ماشي فيزياء كيمياء أحياء بالترتيب لعند الآخر. يبقى يوم واحد عندك الدرس اللي هو بتاع تابع التأثير المغناطيسي للتيار الكهربي ده فيزياء، والكيمياء عندك الكواشف عن الكاتيونات، والاحياء عندك الدرس الثاني في التكاثر. تمام تمام. يوم اتنين عندي القوى المغناطيسيه للتيار الكهربي وعزم الازدواج فيزياء. الكيمياء عندي تحليل الكيمياء الكمي، وفي الاحياء عندي التكاثر في النباتات الزهريه، التكاثر في النباتات الزهريه. ويوم ثلاثة عندي أجهزة القياس الكهربي. وفي الكيمياء عندي الدرس الأول في الاتزان، يعني الدرس الأول في الباب بتاع الاتزان، والتكاثر في الإنسان. في الأحياء دوت الحاجة الثالثة أو التاسك الثالث في اليوم. تمام تمام. والله أنا شايف الموضوع لذيذ جدا، حاجة خفيفة جدا. عايز تزود زود، معاك الأوبشن إن أنت تزود وما تقللش، يعني ما تقللش عشان برضه تلحق تراجع وتحل، فأنت تزود ماشي، ما تقللش لا، هو قليل أساسا، هتقلل أكتر من كده إيه؟ فأنت ما ينفعش تقلل أكتر من كده. تمام. 3 دروس، وهيجي علينا دلوقتي نخلص دلوقتي، هيجي علينا درسين بس، فاهم؟ كده عندك يوم 4 عندي الدرس الأول في الحث الكهرومغناطيسي دوت فيزياء، والدرس الثاني في الاتزان في باب الاتزان كيمياء، وتابع التكاثر في الإنسان أحياء. يوم 5 عندي الحث المتبادل بين ملفين والحث الذاتي لملف. وفي الكيمياء عندي الاتزان الأيوني، وفي الأحياء عندي المناعة في النباتات. تمام تمام. عندي يوم 6 عندي المولد الكهربي فيزياء، عندي التحلل المائي للأملاح كيمياء، وعندي المناعة في الإنسان أحياء. يوم 7 عندي المحول الكهربي والمحرك الكهربي، عندي الدرس الأول في الباب الرابع كيمياء، الدرس الأول في الباب الرابع كيمياء. وعندي آلية عمل الجهاز المناعي في الأحياء. والناس اللي الأحياء معصلجة معاها وحاسة إن هي مادة فيها حفظ كتير وكده، حاول تربط الدروس ببعضها. الأحياء والله العظيم مادة جميلة، والله العظيم الأحياء مادة جميلة، بس حاول تربط الدروس ببعضها. عندك مثلا في المناعة هتلاقي حاجات متربطة ببعض، حاجات بتكمل بعض. فانت لو فهمت الموضوع دوت وبدات وانت بتذاكر كده تقسمهم، فانت هتلاقي ان الدرس بيكمل بعضه، يعني الدرس بيكمل اللي الدرس الاولاني قالته. فانت في ابواب في الاحياء مش هينفع تراكم فيها، او مش هينفع ان انت مثلا مش خلصت الدرس الاولاني تخش على الثاني او الثالث، لان هم مرتبطين ببعض، فالموضوع هيبقى صعب بالنسبه لك. تمام. يلا نكمل معاك. يوم 8 عندي دوائر التيار المتردد دوت في الفيزياء، وعندي في الكيمياء الخلايا الجلفانية، وعندي درس الدي ان ايه، والله درس لذيذ في الاحياء. تمام. يوم 9 بقى عندي الدرس الثاني اللي هو تابع الدوائر التيار المتردد، وعندي تآكل المعادن في الكيمياء، وعندي حمض النووي اللي هو الدي ان ايه في الاحياء. يوم 10 عندي الدائره المهتزه ودائره الرنين، وعندي الخلايا الالكتروليتيه في الكيمياء. وفي الاحياء عندي الدرس الثالث في الدي ان ايه. الدي ان ايه كويس، بس كان بيضايقني في حاجات، ان كان في مسائل ما كنتش بعرف احلها، يعني ان انا بكون مذاكره كويس وحافظ وكل الكلام ده، وفي مساله تبقى لفه وبشكل غير مباشر، فانت كانت الموضوع ده كان بيضايقني في الدي ان ايه. فانت الدي ان ايه حاول تظبط المسائل بتاعته، وفي مسائل مشهوره كده فيها تريكات كده، فانت حاول تظبطها. يوم بقى 16 عندي هنخش كده كده، هنبدا في بدايه يوم 16، هنبدا في بدايه الحديثه في الفيزياء. هناخد الدرس الاول في الحديثه. وفي الكيمياء عندي الدرس الخامس في الباب الرابع. وعندي في الاحياء عندي الار ان اي وتخليق البروتين. تمام تمام. عندي يوم 12 عندي الدرس الثاني في بدايه الحديثه برضو. عندي الدرس الاول في العضويه 10 دروس بس. وحابب اقول بس كلمه للناس اللي عايزه تخش صيدله هتتنفخ في العضويه حرفيا. حاول تظبط العضويه، حرفيا حاول تظبط العضويه، لان عضويه ثالثه ثانوي دي هتاخدها في اول محاضره في صيدله، في الاورجانيك بتاعت صيدله في اورجانيك 1، فهتتنفخ ابشر. وفي الاحياء عندي التكنولوجيا الجزيئيه والهندسه الوراثيه. وكده نقول للاحياء باي باي بالسلامه بقى، كده نقابلك ايه في كليه الطب للناس اللي عايزه تخش كليه الطب ان شاء الله يعني. يا رب ان شاء الله اشوفكم كلكم دكاتره باذن الله. هتاخد منهج ثالثه ثانوي ده تاني بالانجليزي وبتوسع، يعني ما فيش حاجه عندنا هنا بالعربي في المجال الطبي، في المجال الطبي عموما يعني. فكده خلصنا الاحياء الحمد لله، اول ماده خلصت في المواد المتراكمه، يعني في المواد التقيله يعني. فانت كده خلصت احياء، ويا رب كل واحد يحقق حلمه. اسعى واشتغل على نفسك وحاول. كنت عايز اتكلم في نقطة التأجيل. الناس اللي بتفكر في التأجيل شيل الفكرة دي من دماغك، لان ديت اكتر حاجة هتندم عليها في حياتك، واكبر غلط هتعمله في حياتك. ومش هتكلم في الموضوع ده كتير.
يلا بينا بقى نكمل، فاضل كده 4 ايام ونخلص الثلاث مواد. عندنا يوم 13 الاطياف الذريه، وعندي الدرس الثاني في العضويه والدرس الثالث في العضويه، يبقى كده درسين في العضويه. انا عملت حاجه يا جماعه في ان انا كنت عايز امدها لعند اخر يوم رمضان. تمام، اخر يوم رمضان وتخلص على اخر رمضان، بس ما رضيتش، اني قلت في ناس عايزه تحل وناس عايزه تراجع، وفي ناس المواد التانيه معاها برضو في مواد بايظه معاها. اخواتي الازهريه برضو عندهم حمل تقيل، فما رضيتش، فقلت ان انا ايه، اخليها تخلص عندي يوم 16، ونزود بقى في تاسكات اليوم، يعني نزود كذا درس. فانت كده هتاخد الاطياف الذريه وهتاخد درسين عضويه. ناخد الدرس الكام؟ الدرس الثاني والدرس الثالث. يوم 14 هناخد الليزر، وهناخد الدرس الرابع والدرس الخامس عضويه. تمام، وعندي الدرس الاول في الالكترونيات الحديثه. ويوم 15 عندي الدرس الايه السادس والسابع عضويه، الدرس السادس والسابع عضويه. وعندي الدرس الثاني اللي هو ايه، الترانزستور برضو. ويوم 16 عندي 3 دروس، اخر 3 دروس عضويه، يبقى يوم 16 اخر 3 دروس عضويه اللي هو الثامن والتاسع والعاشر، وكده ايه، شكر الله سعيك، خلصت ال3 مواد، اتقل 3 مواد تقريبا، كل الناس بتعاني منهم، كل الناس طلباتهم. فانت معاك جدول بسيط اليوم، 3 مواد. انا زودت في الاخر، يعني انا كنت عامل مادتين ومد لاخر رمضان، بس ما رضيتش لان في ناس يعني عايزه تراجع وكل الكلام دوت، فكل واحد برضه على حسب مقدرته. فانت يا سيدي مبروك عليك، خلصت ال3 مواد اللي هم ازمه ثانويه عامه، وال3 مواد اللي هم هيضيعوك لو لا قدر الله ان انت مثلا نقصت فيهم جامد او كده، هيضيعوك حرفيا. بس كده، عايزين نوصل الفيديو ده لاكبر عدد من الطلاب. اشترك في القناه واعمل لايك للفيديو، حاول تبعته لاي حد زميلك مثلا لو محتاج الفيديو دوت او اي حاجه، بحيث ان هو يوصل لعدد اكبر من الطلاب. وخش خد لفه في القناه باذن الله. انا متكلم في حوالي 90% من الموضوعات بتاعه ثالثه ثانوي ان شاء الله. الحاجه اللي انت عايزها هتلاقيها. الازهريه عملت لكم الشرع، عملت لكم الرياضه، فاضل الانجليزي والمواد العربيه، ومعاكم ال3 مواد الازمه هم. هتاخد يعني انت زياده عندكم بس الجيولوجيا، انتوا زياده عندكم بس الجيولوجيا على الاحياء، وامرها بسيط، هي ماده حفظ يعني. فالموضوع باذن الله ميسر وان شاء الله تمام يا دكاتره. حاول تلتزم بالجدول، حاول تلتزم مع نفسك، خد قرار مع نفسك، لان ديت الفرصه الاخيره، بعد كده مش هتلوم غير نفسك. وباذن الله موفقين كلكم ان شاء الله، وكل واحد يحقق حلمه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.